On private jets, taking trips. Come back at 6, wake me and your child. And it won't lay today. Make me wonder who you might have been playing with. Makes me wonder who you think. اهلا وسهلا عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هاني جيت لكم عاوتاني فيديو جديد. المهم انا راه حيتاش ما لقيت ما ندير معاكم، كنت كما العادة كما كندخلكم بالدخله ديال ما لقيت ما ندير معاكم، عارفه ولا غيكون الفيديو فيه عاشي لعيبات وصافي. المهم كنت شفت واحد ال commentaire ديال واحد البنت، راه من شحال هادي وهي كتبعاني وكذا وكدير ليا كومونتيرات وكذا. المهم كانت قالت لي ما تغبريش علينا، قالت لي ما تغبريش علينا، الله يجعلك ديري معنا عكاس ديال اتاي. جيت نقول لكم شكرا بزاف، شكرا. شوفوا حق الله العلي العظيم، واخا بعد ما شي فيديوهات كنسى ما نقولش لكم شكرا وكذا، وحق الله العلي العظيم لا راه معزتكم ربي اللي عالم بها، وحق الله العلي العظيم وكنشكركم يعني بلا ما نبين لكم في الفيديو راني وحق الله العلي العظيم شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم والتفاعل ديالكم، خصوصا دوك الكومونتيرات الزوينين بحالكم. وحق الله العلي العظيم راه ملي كنبدا نقرا في الكومونتيرات قسما بالله راه فمي مشرق حتى لهنا، ندير عليكم العكر بلاتي، اويلي فمي بيض. احنيني احنيني باقي باغاك تسناني بقى. اويلي كنبدا بحال يلا خارجه من القبر، مالي انا حالتي، وراه فعلا راني يلا فايقه، ماشي يلا فايقه، فقت مع دابا راه 1:41، راه فقت مع شي 10:30 ولا 11 بحال هكاك. فقت على الدقان. زيني فرحي البارح ما قالش لي، هو قال لي راه غيجيو شي ناس كذا، ولكن ما قالش لي بالضبط شنو غيديروا كذا. المهم ناعسه انا راه كنحلم، راه ما عرفت فاش غارقة كنحلم، حتى كنسمع كنفيق على الدقان، كنسمع الدقان، نط لقيت واحد الدار ديال وحدين من الكرايه خصات لهم مكان الصابون، وزيني فرحي خدا مكان الصابون وكذا باش غادي يركبها ليهم وكذا، وجايين الناس اللي غادي يركبوها وكذا، وانا ما عارفاش. صافي تحليت الباب وعيني معمشين والحالة وشعري دايرها مع كنت مدوشه البارح، دوشت بالليل وشعري واقف دايرها. دابا راه جامعه عليكم، شوفوا تبارك الله حقا، شوفوا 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 ال volume اختي، شوفوا ال volume تبارك الله. راه في البداية ديال في الوحم ديالي راه انا علاش قطعته حقا، راه ما قلتش لكم علاش قطعته، راه قطعته حيت ولا كيطيح ليا، ولا كيطيح كامل كنديرها كله كينزل. في الدوش كنكون كندوش شعري كله نازل، كله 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 كله، وزيد عليه كان كيعذبني داكشي علاش قراطيت والديه. المهم ما علينا، قلت لكم خارجه عنده معمشه وكذا وما فاهمه حتى شي حاجة، وهو كيدوي معايا بالكوريه ولا ما فاهماش. واحد واش يطيح لي الطن في مخي البارح، راه دوا معايا على الدار ما دار، وانا نقول ليه، قلت ليه واش الدار، قلتها ليه بالكوريه، قال لي اه، قلت ليه تسنى، قلت ليه بالكوريه، قلت ليه تسنى، قلت ليه تمشي مانيو، قال لي واخا صافي. دخلت، عرفتوا واحد الحالة راه لا حول ولا قوة الا بالله. دخلت، مشيت باغا نغسل على وجهي، وحق الله مع زاني فرحي الصباح، داك خدم، مع دوش وخلى الرشاش، خلى ديك اللعيبة طالعه، والرشاش اللي حليت غادي تحل الرشاش، ما غيتحلش ديال لافابو وسميتو، ومعاه حليت انا يلا دايرة ها والرشاشه دايرة ها. هذا فزق ليا كامل، راه نشوف دابا فزق ليا كامل وغادا خارجه عندهم بحال هكاك نص فازق ونص ناشف. المهم صافي وما فاهمه حتى شي حاجة. المهم علينا، هذيك هي الفيقه باش فقت. المهم علينا، قلت لكم، جيتكم ان شاء الله فيديو جديد، ما غندير معكم حتى شي حاجة. شوفوا راه قسما بالله ما كنت، شوفوا راه عارفاكم الناس اللي كيدويو معايا في الانستغرام كتقولي على التقول ما تقول، والله ما كنهز التقول، وحق الله العلي العظيم كونوا هانيين، كونوا هانيين من هاد الناحية، راه والله ما كنهز شي تقول ولا شي حاجة، راه كنجمعها بحال هكا وصافي، بحال مثلا دابا الفراش وكذا وشي حاجة والصابون وغسل الماعن صافي، هادشي اللي كندير. اما داكشي الجران وكذا ما كنديرش. حدي كان لكم جالسة في الارض، حدي درت واحد الزبله نهار الجمعة. المهم الناس اللي عندي في الانستغرام من اليوتيوب من هنايا راه شافوا story. جيت جريت شوية جريت ال coiffeuse اللي فيه المراية الكبيرة اللي حاطه فيه داكشي التخربيق ديالي، جريت دابا خليك واحد التصويره هنا. جريتو شوية، بغيت نمسح موراه، شوفوا بغيت نمسح موراه، راه واحد الخبله قدها قدها وحله هنا، استغفر الله العلي العظيم، وقلت باغي نحيدها راه ما تبقاش سميتو، يلا درت ها استغفر الله العظيم. اويدي فر زلاق طاح، تفصل كامل الا المرايه. شوفوا سبحان الله، ربي كيبغيني، ربي حبيبي كيبغيني وديما معايا، ورضات امي الله يحفظها والله يطول لي في عمرها والله يشافيها ليا يا ربي. ما تهرستش المرايه، المراية بقات صاينه. راه دابا راه خاشيه غير مورا، راني coiffeuse حقا اختكم راه نجيريه شديت coiffeuse. تفصل كله تفصل، تحيدوا ليه هاد اللعيبه، دابا نوريكم. تحيدوا ليه الكادر الفوقاني، بقى على الكادر التحتاني، وشديت مطرقه وبديت كنقاد فيه مع بقاو المسامر لاصقين فيه صافي، بحال حطيتو هكا وضربتو بالمطرقه تيلصق وكذا. ايوا يا خوتي، هذا دابا كنبان لكم جالسة في الارض راه حيت راه نوريكم. المهم شوفوا هانتوما راني جالسة في الارض، المراية راه ما مهرساش، المراية راه خشيتها حيتاش ما عرفتش كيفاش نلصقها، وقلت نصدق مهرسه وشي حاجة وخشيتها هنايا باش ما يبقى عليها والو. صافي خشيتها هنايا، خشيتها مورا ال coiffeuse. هذا راه كان تحيد كامل، هانتوما راه يبان لكم هنايا، شوفوا البلاصة كيفاش دايره، راه انا اللي مرقعه من تمايا، راه دايرة لصقتو معاه وراه كانت تنصل كامل. راه من غنوريكم التصويره اما غتبانش لكم هاد اللعيبه، غيبان لكم مع هذا اللي طايح في الارض. صافي طاح، شوفوا الروينه. المهم بالي كان طاح. دابا مني بغيت نجرب بحال هكا، عندي واحد في العود، واحد العود مبوقه، واحد الجهة مبوقه وحلت فيها الرجل ديال ال coiffeuse، هي باش تنصلت ليا الرجل ديال ال coiffeuse. ايوا صافي نصلت ليا الرجل الاولى، مني طاحت نصلت الرجل الثانيه، بقاو فيه جوج رجلين. قلت لهم انا على حالتي نخلي انا داك جوج، صافي نحيد هذوك جوج رجلين بالعصا اللي كان فيا، حيدت هذوك جوج رجلين. ورا شحال مني طاح وجلست حداه هنا شحال ما كنشوف فيه وكنشوف فيه وهو يشوف فيا، بحال كنتسنى ينوض يوقف على رجليه. صافي حيدت ليه دوك الرجيلات اللي كانوا باقين وخليته هكا. مشيت صيفط لزيني فرحي message، قلت ليه درت واحد المصيبه. قال لي اش درتي؟ قلت ليه راه كنت كنقي في ال coiffeuse وهو يطيح. قلت ليه ما تعصبش. قال لي علاش غنتعصب؟ مسكين ما سولنيش، قال لي ما سولني على حتى شي حاجة اخرى من غير قال لي واش انتي لاباس، قال لي واش انتي بخير. كيفكر فيا، كيفكر فيا قبل مني جا قال لي شوفي، قال لي واش انتي بخير؟ قلت لي اه انا بخير. هو يقول لي صافي. مع كان في الخدمه، مني جا من الخدمة سد الباب وقفت، كنت كنجري سديت الباب وقفت. قلت لي واش مستعد تشوف؟ حيت كنت قاديتو بحال هكا. قلت لي مستعد تشوف؟ قال لي راه ماشي مشكل، قال لي المهم انك تي بخير. صافي حليت الباب هو يقول لي راه هكا جا زوين، قال لي هكا راه جا حسن. ايوا صافي المهم علينا. ويلي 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 طولت عليكم الهضرة بزاف. ما قلتش لكم حتى غندير لكم في الفيديو. المهم راه غادي نجمع معاكم هادشي اللي كاين. يا ربي تسمح لي طالقه القران وكنهضر. المهم غنبدا باول حاجة هي البيت. الناس اللي كانت كتقول لي شحال هادي خدي شي حاجة مبدله، خدي راه خديت هاد خديت شحال هادي، الحق خديت شحال هادي من سميتو. ايوا انا خديت هذا واخا جا خديتو كبير على الناموسيه، ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل. خديت خديات الوان جداد كما كتشوفوا، حيت انا هاد الخديات خديتهم مع من هنا من حدايا، ما خديتهمش من سميتو هادي، خديتهم من ال site، والخديات خديتهم مع من حدايا من هنايا. واحد السوق اسبوعي كيعمر حدانا هنا. ايوا خديتهم منه خديات زوينين، شوفوا خديتهم عامرين جميلات خديات. ايوا صافي غادي هذيك الخديه شرا ليا زيني فرحي، هذيك الزرقاء اللي كتبان لكم وثقل مني، شرا ليا باش نبقى زعما مني في النعاس، مني نكون ملي كنبغي النعاس زعما نحط عليها رجليا وكذا، فهمتوا ال plan. وكاين اخوتي بزاف ثقيلة، ميمكنش شحال ثقيلة، ما كنستعملها كاع، حاطاها تمايا كان ليا باع على الحيط وصافي. صافي هادشي اللي كاين، ندير معكم هذا. نوريكم حق البيت كي دورتو عاوتاني كي ولا، وقولوا لي. شوفوا شوفوا حده اختكم يلا ولات كتوحم. بلاتي نوريك. المهم انا غنزرب عليكم داكشي اللي خديت دغيا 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 دغيا. انا راه قلت لكم معاه، الله يحفظ الا ما جاني سكر الحمل في هذا الشيء. عرفتوا هادو؟ عرفتوهم؟ الحمد لله اللي لقيت ما فيهمش ديال الحلوف، حيت كنا كندور كنلقى فيهم حلوف حلوف حلوف، وكان هادو ما فيهمش الحلوف، فيهم غير الاخر ديال البقر، جيلاتين ديال البقر. المهم شوفوا شحال خديت انا. هادشي الوحم، انا الوحم يلا بديت كنتوحم انا، حيت وقعت الوحم كاع ما كنت كنتوحم. خديت هاد الفانيد هذا على حسب ديك مع حار داك بحال anis وكذا، على حسب ديك ال test ديال المروره اللي كتبقى لك في حلقك هنايا. ما عرفتش انا علاش ما بغاش تحيد ليا، ومن هذا باقا ما بغاش تحيد ليا. المهم لقيت هاوس هي خديتها. المهم هادو خديتهم على ود داك ال test اللي كتبقى ليا في حلقي. تقولوا لي باقا بعلوكه، تقولوا باقا صغيره، ماشي سوقي. انا يلاه عندي 23، الله يخليكم، راه يلاه عندي 23 عام، راني باقا صغيره، الله يخليكم راني باقا صغيره. بالاخر او تقولوا لي ها ولا راني باقا صغيره. خذك فانيده، هاكي فانيده ضرك سنينات. المهم صافي هادشي اللي خديت. المهم زيني فرحي خدا ليا lenses، والله وحق الله هو اللي خداهم ليا، ها هما. هادشي شي بان لكم. المهم انا راه كيعصبوني، عاد قال لي واش تبغي تاخدي، قلت ليه واخا ماشي مشكل، نوريكم حكا. المهم ديك نفس البلاصة اللي مشيت ليها قلت لكم لقيت فيها داكشي رخيص، مشيت ليها عاوتاني. شوفوا خديت هاد، عمرني ما زعمت على هاد ال couleur هذا، وكان لبستو جاني زوين. خديت هذا فيه واحد الريحة بشكل خاصو يتصبن. خديت هذا، شوفوا شحال زوين، شوفوا شحال زوين، حبيت. خاصو يتصبن، فيه واحد الريحة بشكل بحال شي بشكل. عرفتوا هاد السروال شحال زوين؟ شوفوا هاد السروال هذا، عرفتوا ملي لبستو رطاب على كلشي، يعني ماشي بحال مثلا السراول الاخرين وكذا كيضروني كنخليهم منزلين وكذا. شوفوا كي داير، وشوفوا الثوب ديالو، شوفوا الثوب ديالو كيفاش داير. الثوب ديالو عرفتوا رطب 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 رطب، واللون ديالو blanc cassé، ماشي باج وماشي ابيض، هذا اللون هذا blanc cassé. خديت معاه، حيت لبست معاه هاد التريكو اللي وريتكم الخضر وجا على مزيناتو، ولبست معاه هذا طويل حتى هو وجا معاه زوين. قلت والله حتى ناخذهم بجوج، ها هو عندهم عناقهم مهيعين بزاف. المهم شوفوا مكتوب هنا باريس. المهم علينا، شوفوا هاد التريكو تا هو شحال زوين ورخاصين، عرفتو رخاصين. جاوني 60,000 وون. دابا نخلي لكم شحال بالدرهم هنايا. جاوني 60,000 وون، ها هي باقا 65,000 وون، 65,000 وون. غندير هادو، ها باقيين هادو ما لبستهمش، هادو باقا ما دشنتهم ما والو. المهم غندير ليه هنا وداك التريكو غنصبرو حيت فيه واحد الريحة بشكل. وخديت واحد سميتو، دابا خديت هادو. المهم شوفوا انا داكشي، المهم بنات بيناتنا عادي ماشي مشكل، ما عنديش الدراري هنايا. المهم خديت هادو، واخا راه كبار، كيبانو كبار عليا، كنوريكم كبار عليا. شوفوا كيفاش دايرين. مشينا لواحد المحل كيبيعوا هادشي، قلنا لا زعما لا ود الحاملات وكذا، ايوا صافي عطاتني هادو. اي هادي غير هادو داير 38,000 وون. وحاشاكم سمحوا لي، خديت هذا على حساب الكرش، حيت عندي خديت بيكينيات اخرين هابطين على الكرش وكيطيحوا ليا. وسميتو خديت هادو اللي طالعين، كيكونوا طالعين على الكرش. شو كتجي فيهم من الداخل اللعيبة ديال الكرش، شتيها داخله كتدخل بحال هكا. خديت منهم زوج، واحد راه لابسته. ايوا هذا شحال داير؟ دا 15,000 وون، الاخر 15,000 وون، هي 30,000 وون، وست ايام دايرت بيا 30,000 وون. المهم صافي هادشي اللي خديت. ونوضو دابا نجمعو الدار، يلا ولفتوها، ولفتو الجلسة. المهم ويلي طاح، كان غيطيح. المهم ها البيت كيفاش داير، قوالو نتبدل من هنا، قوالو نمشي من هنا. واش نقول لكم، فوز راه هو قداش ولا كيبان صغير قزيبوني. وهاد الدار كدايره الروينه الروينه والبلباله. شوفوا هاد المواعن لهيه الحاله. المهم، اول حاجة غندير، غادي نمشي ندير الحوايج يتصبنوا هما الاولين، عاد باش ندوزو للمواعين. واخيرا ساليت، سخفت. المهم، هذيك الطابله غتكون اول مرة شفتوها. المهم، هذيك راه خديتها فاش يلاه كانت عندي بعد شي شهرين وقيله خديتها. المهم، حاولت، راه غادا دقه دقه عليا. المهم، راه زربت لكم فيديو حيت غادا دقه دقه عليا خوتي. صافي، غسلت الماء. الكريشه شوفوا بدات كتبان، الكريشه بدات كتبان، شوفوا، تبارك الله ما شاء الله. والو. المهم، الطابله هذه كتحل بحال هكا، شوف. وفيها بحال المجوره لداخل. هبطي اسمع طق. عييت والله تعيت. موالفه كندير معاكم هادشي وكنهز ونحط وندير. شوف شعري وليت كالهداويه، حيت خرجت بيه قبيلة كان باقي فازك شويه. المهم ما علينا، قلت لكم كنت كنهز ونحط معاكم وما عرفت شنو. دابا كندير عا مجهود قد هكا كنحس بالعيا دغيا دغيا، عييت. شو كنبان بحال ما حاملاش، واه كنبان بحال ما حاملاش. شوف حتى كندير لكم، ها حتى كندور جنب عاد باش كيبان. البارح قلت لزينة فرحي، قلت ليها كرشي غتجي دايرة ها، حيت شبعانه طويلة ورقيقه ما عندهاش l'espace فين، غتولي بحال الطوبيس، غتولي دايرة ها. شفتو؟ ما علينا وصافي، هادشي اللي كاين. ما كنت باغا نخرج، عرفتو الجو ولا على بزيناتو برا، عرفتو مع ولا بارد ولا فهمتو، ولا البرد. انا هذا هو الجو الاحب الى قلبي، هو هذا كيولي بارد، ما كيبقاش سخون وما كيكونش بارد بزاف. ديك هو بارد ولكن ماشي لديك الدرجة اللي كيدخل فيها البرد ديال بصح وكذا. كنت باغا نخرجكم معايا، الساعة سخفت عييت، ما قاده ندير حتى شي حاجة اخرى. غنتسنى ما كيتصابون توقف نشر الحويجات ونمشي نتكا ليا واحد شويه. كون ما كنت غندير لكم فيديو والله ما كنت غندير هادشي دابا، وحق الله كنت غنبقى كل دقيقة ندير حاجة ونمشي نعس. ايوا صافي هذا ما كان. غنقول لكم ما تنساوش تخلوا لي subscribe و like وشي commentaire زوين بحالكم، وغنقول لكم تهلاو ليا فريوسكم وما شنو ما نعرف. المهم ما علينا. الا وصلتوا حتى لهنا نقول لكم تهلاو ليا فريوسكم، وان شاء الله من هنا الفيديو الجاي نلقاكم في احسن الاحوال وبخير وعلى خير. وصافي غنقول لكم سلامه. حكا دوك الحويجات اللي قلت لكم داك النهار كانوا باقي ما وصلونيش، راه وصلوني نهار السبت في الصباح كانوا وصلوني. معايا يلاه غادي نخرج من الدار باش غنمشي عند حماتي، لقيتهم قدام الباب دخلتهم صافي، تا رجعت من عند حماتي عاد باش شفتهم. ايوا صافي هذا ما كان، نمشي نتكا ليا اختكم عييت وصافي هذا ما كان، هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله والسلام. نقول لكم عليكم bye bye عليكم، تهلاو ليا فريوسكم، 안녕، قول لهم 안녕. تشعل.